كان البيعة اللي في مخي تتم يا نور. شنو هو البيع؟ احكي لي. هتو كي تتم نقول لك عليها يا روحي. بيع على راحتك. سامحني، حقا في بالك العيد الحب قرب ولا؟ يا مرحبا بيا، شو عنا نعملو؟ شو عنا نعملو له؟ شبيك سامي؟ عيد الحب راه. يا باهي بركة، نجيب لك انا وردة وانت جيب لي شوكولاتة. يا ولدي فاش تحكي؟ انا نحب على حاجة فاوحه في دبوزه كي نشمها تفكرني فيك. يا حب، تحب على دبوزة دينول؟ عاد خذ وردة خي. تي ليه يا سامي؟ انا دبوزه دينول متاعك، نحب دبوزه parfum، parfum و signé زاده. بارفان؟ لا يا بنتي، البارفان تفرق وانا ما نحبش نخسرك، وزيد الحقيقة ما عنديش فلوس. كان على الفلوس تسلف يا حبي، وزيد البارفان لا تفرق لا حتى شيء. كان تفارقنا مكتوب. هكا تقول لي فيها حتى كان تفارقنا؟ نهون عليك يا اخي. ليه يا سامي ما فهمتنيش؟ كل شيء كتبت ربي، حتى كان تفارقنا بارفان ما عندها حتى دخل راهو. الو، impossible، تمت البيعة؟ هيا انا جاي توا، bye bye. شبيك سامي؟ شفما؟ تتفكر قبيلك كي قلت لك عندي بيعه ان شاء الله تتم؟ ايوه تمت. اي تمت، وباش نولي لاباس عليها على الاخر. اي وين ماشي توا؟ باش نشريك البارفان ونجيك يا حب. برفان؟ لا لا، رد بالك تجيبها لي يا حبي، البرفان راه يتفرق. وبرا كان تفرق يا حبي، مكتوب. صدمة كبيرة.